وهنا المصالح هي المصالح التقليدية. أيضا لو أحببنا أن نرى نموذجا مخالفا، يعني نقول هذه مجتمعات فاسدة، طيب المجتمعات التي تعتمد النموذج الإسلامي على سبيل المثال هي مجتمعات ترفض الفساد وتراه حتى الرشوة غير مقبولة، الهدية غير مقبولة على سبيل المثال، ومع ذلك الروابط الاجتماعية أحيانا تبرر الفساد. نرى أن هنالك مجتمعات ذات بعد قبلي إسلامية على سبيل المثال من المسموح فيها أن تمارس نوعا من أنواع الفساد المعلن والذي تخدم فيه الآخرين. إذن القضية هي المنفعة العامة، طالما أنك تخدم جزءا من المجتمع فأنت تخدم جزءا من المنفعة العامة. لا تحل هذه الخدمات على كل المجتمع، نعم صحيح لا تحل على كل المجتمع، ولكن واقع الحال أنها تفيد جزءا من المجتمع. طيب هذا بيفيد هالمجموعة، هذا بيفيد هالمجموعة، هذا بيفيد هالمجموعة، هذا بيفيد هالمجموعة، بيصيروا بيفيدوا المجتمع ككل، لكن هذا بيكرس المجتمع القبلي، بيكرس المجتمع العشائري الطائفي إلى آخره، يسوء الحظ. هكذا تسير الأمور، وهذا الذي يفسر لنا أن المأمول الديني والأخلاقي والثقافي لا يتوافق مع طبيعة الاقتصاد والاقتصاد السياسي للفساد. هذا ما يجعل الناس تتجه نحو الدين ونحو التشدد الديني، وليس فقط الدين هو قيمة أخلاقية كبيرة وقيمة ذات أهمية كبيرة، ولكن البشر لا تعيش على القيم فقط، تعيش على المصالح أيضا. ولذلك في هذه الحالة نحن أمام تشدد مجتمعي يحدث، لأن المجتمعات التي ليست فيها وفرة تنشد دائما القيم، وبالتالي ترفض الفاسدين، وهذا حقها. بالأصل بالقيم الأخلاقية يجب أن ترفض الفاسد. طيب كمان فوق الموتة عصة قبر كما يقال في المثل المحلي، يعني فوق ما أنكم فاسدين كمان نحن ما عنا بكرة، ما عنا إمكانية أن تكون لدينا القدرة على الحياة. طبعا هذا يحدث في المجتمعات التي تكون فيها القيمة الأخلاقية سائدة ولكن الوفرة غير متوفرة، سواء بالتعاملات أو بتعميم أو توزيع المنافع على الناس. هذا الأمر يجعل الدراسات تقول نعم الضغط الأخلاقي ضروري والضغط القانوني أيضا ضروري لكي نقلل من الفساد، ولكن هذا لا يمنع الفساد، لأنه في هذه الحالة عندما يحتاج الناس وتكون هنالك مجتمعات فيها رغبة كبيرة بالتمدن أو بالمجتمعات الاستهلاكية أو بالعناصر الاستهلاكية، الناس لن تنتظر كثيرا حتى تفسد، ستعتقد بأنها تنتزع حقها من الآخرين. هنا ينشأ مجتمع الغابة. لذلك على الدول دائما أن ترشد الفساد، أي أن تقوم بإعادة توزيع فضل القيمة كما يقال القائم من هذا الفساد، وبالتالي لا مانع من قوننته. يعني هنالك مجتمعات اليوم في المجتمعات الغربية على سبيل المثال شيء خطير بالنسبة لنا ولكنه منطقي، أنه كل مدير عام مثلا له 3% من كل صفقة يأخذها عن طريق الدولة. طيب هون يأخذها عن طريق الدولة وهون يأخذها عن طريق التاجر، مو نفس الشيء؟ لا مش نفس الشيء. هنا عن طريق الدولة يكون الولاء للدولة، وهنا لا يأتي لك بمونة قليلة ويأتي لك بأقل الأسعار طالما أنه سيستفيد بالنتيجة النهائية. وأيضا اللجان تأخذ نسبا والوزراء تأخذ نسبا. طيب نقبل بأن وزيرا للمالية يوفر على الدولة نسبة معينة ويأخذ نسبة له، ولا نقبل بأن مديرا عاما أو وزيرا يأخذ من صفقة؟ كيف يحدث هذا الأمر؟
يأخذ من الصفقة، بالقانون يأخذ من الصفقة ويعم تعم المنافع ويكون تابعا للدولة، يعني يأخذ من الدولة هذا الأمر، لا يأخذها من طرف. هذا النوع من العقلية لم تصله بعض مجتمعاتنا، ولكن هنالك مجتمعات ننظر إليها في بعض الأحيان على أنها مجتمعات بدوية، كمثلا المجتمع في بعض المجتمعات الخليجية على سبيل المثال، لن أسمي. أنت عندما تريد أن تفتح مشروعا هناك أنت بحاجة إلى كفيل. ما معنى كفيل؟ أي شخص موجود في هذه الدولة يدخلك، يأخذ نسبة دون أن يعمل، وتكون النتيجة أنه شريك لك وهو لا يعمل ولم يقدم أي مال. هذا أليس كالوزير الذي أخذ نسبة ما من صفقة قد حدثت، وبدل من أن يأخذها من الخارج هنا يتم تعميم هذا النوع من المنافع، يتم تعميمها، وبالتالي الشعب كله يكون راضٍ، لأنه كله قد أصبح يأخذ نسبا من الاقتصاد الداخلي، اقتصاد الدولة. فكرة ذكية أليس كذلك؟ بمعنى ليس فقط رجالات الأعمال ورجالات الدولة يأخذون النسب من الذين يأتون للمشاريع، طبعا هم يأخذون النسب في هذه المجتمعات دعونا نقول من المشاريع الكبيرة جدا، أما المشاريع الصغيرة يأخذها المواطنون العاديون. يتوزع هرم ما كنا نسميه بالفساد ليصبح أمرا محمودا. كل حقيقة كائنة في سياق، بمعنى في سياق توزيع المنافع لا يصبح هذا فسادا. كل الناس تأخذ، تصبح كفيلة لك وتأخذ وتعيش. صحيح أنها لا تأخذ المشاريع الكبيرة جدا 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 بمئات الملايين من الدولارات، ولكنها تعيش، والمسؤولون يأخذون بملايين الدولارات ويعيشون أيضا. هنا لا يسمون إعطاء المواطن في ذلك البلد فسادا، لأنه مشاركة وتتعمم المشاركة. الحقيقة كل حقيقة كائنة في سياق كما قلت، والسياق هنا هو الذي يحدد الطبيعة الأخلاقية من الطبيعة غير الأخلاقية. أنا نقلت جزءا مما أعرفه في هذا المجال. الحلقة قصيرة لا تفسح في المجال أمام كل هذا الأمر، والنتيجة المترتبة على ذلك أننا أمام يعني واقع لا يمكن لنا أن نقبله دائما باعتباره حقيقة أخلاقية. نحن ننشد المجتمع المثالي، الجمهورية الفاضلة، ولكنها لا تتحقق على الأرض. هل هذا محبط؟ ربما محبط لنا نحن المثقفين، وكذلك نحن الناس العاديين، ولكن هذا هو واقع الحال. وكما قلت للمرة الثالثة، ناقل الكفر ليس بكافر. أردت فقط أن أعرض عليكم شيئا مما يتم تداوله لدى خاصة الخاصة. شكرا لكم.